لو كان مشاهدتك لهذا الفيديو ربع ثانية وانت كيف نحذف أي تعليق من، كيف تشاهد أي تعليق انت علقته في تيك توك من إنشاء الحساب لهاي اللحظة. كمان كيف تتحكم بسجل المشاهدات، وكيف ترجع لأي فيديو انت شاهدته وبدك ترجع له مرة ثانية. راح نتعرف من خلال سجل جديد انضاف في تيك توك، واللي هو سجل التعليقات والمشاهدات. قبل لا نبدأ حطوا لايك على هذا الفيديو، اشتركوا بالقناة، فعلوا الجرس، ويلا نبدأ. راح نروح للثلاث خطوط من الأعلى، بروح للإعدادات والخصوصية من الأسفل. من هون راح تسحب، راح يكون موجود عندك سجل التعليقات والمشاهدات. نضغط لنفتح سجل التعليقات والمشاهدات. من هون راح يظهر لك سجلين، سجل المشاهدات وسجل التعليقات. ظهر عندي سجل المشاهدة وسجل التعليقات. بسجل المشاهدة راح يكون موجود كل الفيديوهات اللي انت شاهدتها، حتى لو كان مشاهدتك لهذا الفيديو ربع ثانية وانت بتتصفح في تيك توك طلع لك هذا الفيديو راح يكون موجود بسجل المشاهدة. كمان سجل التعليقات، كل التعليقات اللي علقتها سواء على فيديوهات الأشخاص أو فيديوهاتك. فتحنا سجل المشاهدة، مثل ما حكينا راح يكون كل الفيديوهات موجودة اللي انت شاهدتها كامل الفيديو، أو انت شاهدت ربع ثانية من الفيديو راح يكون موجود بسجل المشاهدة. راح نحذفه عن طريق إما نحدد بعض الفيديوهات اللي بدنا نحذفها، أو ممكن تحدد وتحذف السجل كامل. كيف بحذف فيديوهات معينة؟ بروح لكلمة حدد من الأعلى على يسار الشاشة، راح يظهر بتحدد الفيديوهات اللي انت بدك تحذفها، وتضغط على مسح من الأسفل، أو ممكن تضغط على من الأسفل تحديد كل سجلات المشاهدة. مجرد ما بتضغط انت على حدد من الأعلى راح يظهر هون تحديد كل سجلات المشاهدة، تضغط عليه راح يتحدد كل الفيديوهات، راح تضغط على حذف ويتم حذفهم بشكل كامل. طريقة الحذف داخل سجل المشاهدة بسيطة، إما بتحدد فيديوهات أو تحذف السجل كامل. أما سجل التعليقات إذا بتروح تضغط عليه تفتحه. أما سجل التعليقات، فتحنا التعليقات اللي إحنا معلقينها من هذا الحساب. كيف نحذف أي تعليق من هاي التعليقات؟ راح تضغط على التعليق، راح يفتح معك الفيديو ويفتح معك التعليقات، ويكون تعليقك أول تعليق. ولحتى نحذف التعليق بنضغط عليه ضغطة مطولة وبنعطيه حذف، يتم حذف التعليق. التعليقات راح يكون حذفها تعليق تعليق، يعني ما فينا نحدد كل التعليقات مرة واحدة. هاي في حال كان الفيديو موجود على تيك توك وبشكل عام. أما التعليقات اللي معلقها على الفيديوهات الخاصة أو اللي أصحاب الحساب حولوها لخاصة ما فيك تحذف التعليق. إذا بنروح نضغط على هاي التعليقات راح يعطيك هذا الفيديو خاص، ما فيك تدخل عليه وما فيك تحذف تعليقك. وحاليا ما في طريقة لحتى نعمل إخفاء سجل المشاهدة أو إخفاء سجل التعليقات، ممكن بالتحديثات القادمة.